السلام عليكم خوتنا المغاربة، ومبروك عواشركم ورمضان مبارك كريم، يدخل عليكم الصحة وطول العمر ان شاء الله. هذا الفيديو دابا انا كنديرو من المملكة العربية السعودية. انا جيت نخدم هنا في السعودية، بعد ما جيت عند ناس قعدت عندهم 8 ايام. طلعوني من البيت ديالهم، يعني خرجوني، ما عرفتش علاش اصلا. المراة يمكن غارت ولا شنو، خرجوني من بيتهم، داوني للمكتب. انا ما عمري ما عرفت هاد المكاتب انهم كيبيعوا البنات ولا كيديهم يخدموا. داوني لواحد المكتب، قال لك حكا هاد المكتب غادي يديك عند ناس اخرين تخدمي، وهما داوني لذاك المكتب عا باش يشدوا فلوسهم، باش يجي واحد اخر يديني نخدم كيما كان، ما يعني فيما داك. المهم هما يردوا فلوسهم اللي خسروا عليا، واخا ما يعني المشكل ماشي فيا انا. خلاوني في داك المكتب. جا شي واحد بغى شي مغربية، صيفطوني لعندهم. مشيت لعندهم، جلست عند دوك الناس 6 شهور، الشهرين 3 شهور الاولى خلصوني، ومن بعد بقات يقول لي ما عنديش بلاتي، وما مصايب لي لا وراق لا والو، يعني جالسة بحال اللي حارقه، وشادن ليا ال passeport وشادن ليا كلشي. وبعد مني شفت هادشي كله بغيت نمشي بحالي، ما خلاونيش، وقالوا لي لا بغيت تمشي ما تاخدي حتى درهم، ما بغاوش خلصوني فلوسي. دابا راه انا كنتسالهم شهرين ما بغاوش خلصوني فيها، شهرين ما بغاوش خلصوني فيها. ملي قلت لها خلصيني غادي نمشي بحالي، قالت لك ما كتسالينيش. خرجت مشيت عند البوليس، قال لك ما انا ما عندنا شنو نديرو لك حنايا، سيري السفارة ولا شوفي فين تمشي. ما داروا معنا حتى شي حل، المهم ما داروا حتى شي حل كاع معانا. طلعنا للسفاره، مشينا للسفاره، لقيت مغربيات تما، لقيت 3 مغربيات هاربين، وحده داو لها 4 شهور ديالها، وحده مسكينه مكرفصين عليها ضاربينها قاتلينها بالعصا، يلاه كتقدر تزيد، وحده اخرى نيت غير هربت تبعها بالطوموبيل، كان باغي يضربها بالطوموبيل، هي هاربه وكان باغي يضربها بالطوموبيل كون قتلها. مشينا للسفاره، قال لك غتمشيو لشؤون الخديمات، داونا لواحد البلاصة تيقول لها شؤون الخديمات، حطونا تما كاينات فهاد شؤون الخديمات. هاد شؤون الخديمات اش غنقول لكم، لا حول ولا قوة الا بالله، لا ماكله زينة ولا حتى شي حاجة، لا معاملة زينة ولا حتى شي حاجة. و حتى الماكلة هذا رمضان كنصومو، ومني كنمشيو تيقول لك تسالات الماكلة. شحال من مرة كنجلسو بلا ما ناكلو، تيقول لك تسالات الماكلة. اليوم مشينا قال لك تسالات الماكلة، هضرنا على حقنا، قال لك بغاو يديروا لنا شي مشكل. علاش هضرنا على حقنا؟ وانا راه ما كايناش غير بوحدي، راه كاين بزاف المغاربة هنا، راه حنا شي 15 مغربية هنايا مشدودين، وما هادو ما بغاو يديروا معنا حتى شي حل، وشادنا باسبورات ديالنا. حنا بغينا نمشيو بحالنا، بغينا نمشيو للمغرب، بغينا نمشيو بحالنا، بغينا نرجعوا بحالنا. وكنوصي اي بنت، كنقول اي بنت مغربية تجيها خدمة السعودية ما تجيش. انا كنهضر مع اي وحده بحال اختها، اي بنت ما تجيش في السعودية، راه تجي غيتكرفصوا عليك، راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. راه ماشي ناس هادو، هاد اهل قريش راه ماشي ناس، راهم تيتكرفصوا على البنات هنايا، كيتكرفصوا على البنات بالمعقول. احنا دابا جالسين في واحد البلاصة بحال الحبس، بحال الحبس نيت. انا نوريها لكم البنات، غطاو وجهكم، ومازال ها البنات مغربيات جالسين برا، ما بغاوش يبانوا. ها احنا فين، احنا فين عايشين؟ شوف بحال الحبس، شوفوا فين عايشين. شوف هذيك مسكينه دراع مضروب، هضري يا سميتك، دراعي مضروب، حسبي الله ونعم الوكيل. انت شوف فين جالسين حنا دابا، ما فيهمش الرحمة. شوف فين جالسين، شوف البنات بحال الحبس جالسين، بحال الحبس، لا مني يديها فيك، لا مني يسمع هضرتك. كنهضروا وهضرنا مع الناس في السفارة المغربية، ما كيبغيوش يتصنتوا لك كاع، ما كيبغيوش يتصنتوا لك كاع مرة. الحاجة الوحيدة اللي داروا خشاونا هنا في هذا البيت وخلاونا بحال اللي مدفونين. قلت لهم برزتهم في السفارة، انا ما بغيتش نخرج من السفارة، ضرب الجهد باش. حيت حنا ما بغيناش نخرجوا من السفارة، جابونا لهنا. جابونا لهاد البلاصة هادي غادي نخرجوا من هنايا. وحطونا حنا 15 بنت، 15 مغربيه، حنا كلنا هنايا ما عندنا لا باسبورات باش نمشيو ولا حتى شي حاجة كاع، لا ماكله زينة لا معاملة زينة لا حتى شي حاجة. كيعطيونا واحد الماكلة اللي كياكلوا هاد سريلانكا، بنغلاديش، الهنود، واحد الماكلة لا حول ولا قوة الا بالله، خنزه يا ربي تسمح لي. هذه مسكينه، شوف هذه شوف الضرب، شوف الضرب، شوف الضرب مسكينه اللي ضاربنها، مكرفصن عليها هاد المراة مسكينه، مكرفصن عليها بزاف. كنفطروا به، تنسحروا به. اليوم ما فطرناش كاع، اليوم جلسنا بلا فطور. الروز الروز الروز. اقسم بالله الا من السحور البارح حتى السحور اليوم حتى وحده فينا ما فطرت، شربنا الماء وها حنا هنايا. المطاعم. يعني بغينا يديروا معنا شي حل، بغينا يديروا معنا شي حل. ملي شاف هذا الفيديو الله يرحم الوالدين ي partage. هذا الشيء اللي كنطلبوا، وكنطلبوا من البنات المغربيات ما يجيوش لهاد البلاد. هاد البلاد راه حاشا يكون مدفون فيها الراس، راه حاشا يكون هاد الناس هادو مسلمين، حاشا يكون فيهم دم الاسلام، راه حاشا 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 هادو يكونوا اسلام، حاشا حاشا واش يكونوا في هاد البلاد هادي، ما يستاهلوهاش. راهم تيتكرفصوا على عباد الله، راهم تيتكرفصوا على الناس، راهم تيتكرفصوا عليهم التكرفيس ديال بصح، راهم تيتكرفصوا عليهم لا من المعاملة لا من تماره لا ما كيدلوهم. مرة اللي ما بغاتش تدل ومشات للسفاره، السفارة ما كديرش معانا الحل، مرة حتى السفارة ما كيعبروناش. ودابا كنطلبوا من اي واحد يشوف هذا الفيديو هذا ي partager ه، واي بنت ما تجيش تخدم هنايا، اي بنت ما تجيش تخدم هنايا وتجلس بالجوع. واخا تجلس هي 9 في المغرب، واخا تجلس هي 9 عندنا خيرنا. ولا تمشي هي تمشي يعني تاكل حاشاكم هي من الزبالة وما تجيش لهاد السعوديه. راه ما يعني الجحيم اللي يجي لهاد السعودية راه يعيش في الجحيم. راه كنجيو من بلادنا حيت ما يعني ما لقيناش ما حسن، ما لقيناش الخدمه، ومن جينا هنا راه تكرفصنا اكثر واكثر، وبغينا دابا يرجعوا بحالنا. هادشي اللي كنطلب.